وصلنا لي رياكسيون. قبل ما ندخلو لي رياكسيون ديال لو سيكل دو كريبس غادي نحاول نعطي واحد لانفورماسيون انو كو لاسيتيل كوا عندو بزاف نتاع لي زوريجين، يعني ماشي سولمون لو بيريفات اللي تقدر تعطينا لاسيتيل كوا، مي عندنا لي زاسيد غرا اللي غادي تقراوهم في لي ليبيد انهم نتاهما كيعطيونا لي زاسيتيل كوا، وعندنا لي زاسيد اميني غليكوفورماتور غادي نقراوها في لا ليوغليكوجينيز حتى هما كيعطيو لي زاسيتيل كوا، يعني يقدروا يكونوا دي ليبيد هنايا، يقدروا يكونوا دي غلوسيد اللي عطاو لو بيريفات عطاو هادو، يقدر يكون عندنا لي زاسيد اميني حتى هما كيعطيو. بالنسبه لهاد لو سيكل دو كريبس كتسمى سيتين سيكل امفيبوليك. علاش سيتين رياكسيون امفيبوليك؟ لحقاش كدير لنا يعني سيتين سيكل ولا سون دي رياكسيون كي انترفيان دون لانابوليزم، يعني في عمليه البناء، وكيدخلوا اوسي في لو كاتابوليزم. يعني دي رياكسيون اللي كيدخلوا في واحد لو فوا نتاع لانابوليزم ولا بليس لو فوا دو كاتابوليزم كيتسمى دي رياكسيون امفيبوليك، يعني كيدخلوا في دي فوا بحال في هاد سيكل دو كريبس سي اون فوا كاتابوليزم لحقاش كديغرادي لو بيريفات، ولكن هاد الانابوليزم غادي نشوفوها من بعد، يعني ولا في الثاني نقدر نعطيكم عليها واحد لانديكاسيون، حيت هي اصلا ما داخلاش في الكور. انا غير بغيت يعني هكا الا شفتوها في شي كونكور ولا تعرف بلي لو سيكل دو كريبس سي سيكل امفيبوليك، يعني كي انترفيان دون لي رياكسيون دانابوليزم et dans les réactions de catabolisme. Donc d'abord غادي نحاول نبدي لي رياكسيون. لا بروميير رياكسيون بالنسبه لي ستركتور قلنا بلي صحاب لي فاك ما عندهمش لي ستركتور. عندنا لا ستركتور قلنا بلي لاسيتيل كوا، قلنا بلي لا بروميير كومبوزي فورمي هو لو سيترات، يعني عندنا لاسيتيل كوا غادي يجي وغادي واحد لاسيتيل كوا، وهاد لاسيتيل كوا غادي يلقى واحد لو كومبوزي اللي غادي يلصق معاه. نورمالمون هذا افيك دو كاربون وغادي يفورمي واحد بستة كاربون، يعني شحال خص من كاربون؟ خص 4 كاربون. هاد لو 4 كاربون كيجينا واحد كومبوزي كيتسمى لوكزالو اسيتات. لوكزالو اسيتات عندو 4 ديال لي كاربون، 4 ديال لي كاربون بليس هادو كيعطينا واحد كومبوزي كيتسمى هذا بليس هذا كيعطينا في كومبوزي كيتسمى لو سيترات 6 تاع لي كاربون، كيعطينا واحد كومبوزي كيتسمى لو سيترات فيه 6 تاع لي كاربون. لاحظنا هنا بلي لو كونزيم ما بقاش، هاد لو كونزيم ا ما بقاش، يعني راه تليبيرا كوا كونزيم ا ما بقاش ليبيرا، ولكن باش ليبيرا بواحد الاش دوزو قطعناه بواحد الاش دوزو. اش دوزو يعني لوكزالو اسيتات بليس اش دوزو عطا بليس لاسيتيل كونزيم ا عطاتنا الكونزيم ا اللي خرج بليس لو سيترات. نورمالمون في هاد لا رياكسيون كتكون عندنا بحال هكا لوكزالو اسيتات بليس لاسيتيل كوا بليس اش دوزو غادي تعطينا بروميير طون، غادي تعطينا لو سيتريل كوا، هذا واحد لانترميديير كيكون انستابل. من بعد غادي تعطينا باغ لانترفيان ديال هاد اش دوزو باش غادي يخرج لنا هاد الكوا ويعطينا لو سيترات. في لو كور غادي يعطيكم الديتاي. هنايا لوكزالو نتايا اللي خصك لا رياكسيون اللي تكون عاقل عليها، لوكزالو اسيتات بليس لاسيتيل كونزيم ا با بليس اش دوزو تعطيك لو كونزيم ا
plus le citrate par un enzyme qui s'appelle l'enzyme il s'appelle citrate synthétase. كيفاش لو citrate synthétase؟ يعني هاد l'enzyme هو اللي كيفورمي لنا لو citrate synthétase، يعني بناء ديال السيترات. هذه la première réaction. C'est une réaction, la première réaction est réversible. يعني باش غادي نمشيو من لو سيترات لوكزالواسيتات خصك كان نوتر انزيم ماشي ماشي لو سيترات سانتيتاز، يعني لو سيترات سانتيتاز كيدينا غير من لوكزالواسيتات لو سيترات، ولكن باش نمشيو في لو كونترير خصك كان نوتر انزيم ايريفيرسيبل. تبع معايا هادي لا بروميير رياكسيون. دابا غادي ندوزو لا دوزيام رياكسيون. لقينا لو سيترات، هاد لو سيترات غادي يتحول. لمن غادي يتحول لنا هاد لو سيترات؟ غادي يتحول لنا ليزو سيترات كيشبه لو سيترات، ولكن لو ميكانيزم اللي دخلنا هنا علاش تحول؟ فواحد لو مومون فقد واحد الاش دوزو، فقدها. مثلا هنا عندك 6 تاع لي كربون، انا كنعطيكم مثال، فقد مثلا اش دوزو في لو كربون 3، ومن بعد واحد المده ردينا له ديك الاش دوزو اللي فقدها، ولكن هاد الاش دوزو ما ولات في كومبوزي 3، ولات لنا مثلا في كومبوزي 2. هو نفس لا فورمي، ولكن غير هاد الاش دوزو مشات ولات في واحد البلاصه اللي ماشي هي، كنسميو ايزو سيترات. سيترات ايزو كيشبه للسيترات par un enzyme qui s'appelle 6-aconitase. 6-aconitase هذا هو لونزيم. بحال لا رياكسيون الاولى، هنايا كتكون عندنا لو سيترات، من بعد هاد لو سيترات كيمشي لواحد كومبوزي كيتسمى 6 اكونيتات، هنا فقد اش دوزو، ومن بعد غادي يرد هذيك الاش دوزو ويولي ليزو سيترات. بحال هنايا كتكون ريزيمي وهنا كتكون، ولكن اللونزيم اللي كيخدم هنا بحال اللونزيم اللي كيخدم هنا 6 اكونيتاس، يعني كتعطيك 6 اكونيتات ايزو سيترات. هذه لا دوزيام رياكسيون كتكون ريفيرسيبل، يعني لونزيم يديها في لي دو سونس، من السيترات ليزوسيترات ولا من ليزوسيترات للسيترات. غادي نفوتو لا تخوازيام رياكسيون. لا تخوازيام رياكسيون لقينا ليزوسيترات، من غادي تفورما هاد ليزوسيترات غادي يمشي لالفا سيتو غليطارات. الالفا سيتو غليطارات. شنو كيوقع لنا هنا كيكونوا عندك جوج ديال لي رياكسيون. لا بروميير رياكسيون كتسمى لا ديزيدرو جيناسيون، و لا دوزيام رياكسيون كتسمى لا ديكاربوكسيلاسيون. يعني جوج ديال لي رياكسيون. هاد لا رياكسيون il est catalysé par un enzyme qui s'appelle، بما ان عندنا لا ديزيدروجيناسيون نسميوه ليزو سيترات. هاد ليزو سيترات ديزيدروجيناز يعني كيحيد واحد ليزيدروجين من هاد ليزو سيترات. هاد لي زونزيم هاد لي زيدروجين اللي غادي يحيدهم غادي يجي واحد ان ا دي بليس ان ا دي اش بليس اللي يشد هذاك الاكسجين. ولا دوزيام رياكسيون هي ديال لا ديكاربوكسيلاسيون، غادي تعطينا سي او 2 وغادي نعطيوها واحد اش بليس تاتا باش تعطينا سي او 2. هما هادو
les réactions. La troisième réaction. La troisième réaction. فيها جوج ديال لي رياكسيون. رياكسيون ديال ديزيدروجيناسيون ولا رياكسيون ديال ديكاربوكسيلاسيون. بالنسبه للرياكسيون ديال لا ديزيدروجيناسيون يعني كيتحول لنا ل NADH بلس ل NADH بلس ل NADH بلس. وبالنسبه لا دوزيام رياكسيون هي لا ديكاربوكسيلاسيون permet de former CO2 par واحد لا كونسوماسيون تاع H بلس باش تعطينا على فان واحد الالفا سيتو كليتارات. وإلا بغيت تشوف شويه تاع الديتاي غادي تلقى يعني باش كتحول لي زوسيترات بلس ان اد دي بلس وكتعطيك ان اد دي اش بلس، هنايا كتعطيك اوكزالو سيكسينات. هاد لوكزالو سيكسينات عاد كتشد لي واحد اش بلس وكتعطينا سي او 2 بلس الالفا سيتوغليتارات. سي ان رياكسيون ايريفيرسيبل. رياكسيون ايريفيرسيبل يعني باش نمشيو من لي زوسيترات الالفا سيتوغليتارات نمشيو بهاد لونزيم باش نمشيو من الفا سيتوغليتارات لي زوسيترات بار نوتر انزيم. دوزو لا كاتريام رياكسيون. حاولوا تعقلوا على لي رياكسيون ايريفيرسيبل بزاف في اي فوا، سواء في لاغليكولي سواء في لو سيكل دو كريبس. لا كاتريام شنو كيكون عندنا؟ قلنا كتكون عندنا الالفا سيتو غليتارات. هاد الالفا سيتو غليتارات كتحول لنا لا سيكسينيل كونزيم ا. تلاقى لنا داك الكومبوزي غادي تجي ديريكتومون في البال ديالك ان خصنا نزيدو هنا كونزيم اس اش. متفقين؟ ها هو هنايا عندك هنايا واحد لي عندك الالفا سيتو غليتارات وعندك هنايا لا سيكسينيل كونزيم ا. هاد الكونزيم ا منين جات؟ من هذا مشى، ولكن هاد الاش بليس غادي يجي واحد الان ا دي بليس اللي غادي يديها يمشي لان ا دي اش بليس ويتحول لنا لا سيكسينيل كونزيم ا par un enzyme qui s'appelle l'alpha cétoglytarate. يعني هاد الانزيم هذا كيجي كيحيد هاد الاش بليس ويسخا في ان ا دي اش الان ا دي بليس كيتسمى الفا سيتوغليتارات ديزيدروجيناز. سي ان رياكسيون ايريفيرسيبل. رياكسيون ايريفيرسيبل يعني باش نمشيو من هنا لهنا باغ لونزيم الفا سيتوغليتارات، من هنا لهنا باغ نوتر انزيم ماشي هاد الالفا سيتوغليتارات. هادي شويه سون دي رياكسيون اللي خصك تكون حافظهم. ندوزو لا سانكيام رياكسيون. لا سانكيام رياكسيون فين كنا وصلنا لا سيكسينيل كونزيم ا. هاد لا سيكسينيل كونزيم ا غادي يعطينا لا سيكسينات. اول ملاحظه اللي تلاحظها انها بيردات لو كونزيم ا هو هنا، ولا داك الكونزيم ا تفورما. ولكن توجور دير في بالك ان لا ليزون تاع واحد الكومبوزي مع هاد الكونزيم ا سيتي ليزون ريش اون انرجي. داكشي علاش هاد لا ليزون باش غادي نجيو نقطعوها راه فيها واحد الانرجي. هاديك الانرجي غادي تكابطا. باش غادي تكابطا عندنا واحد جي تي بي بلس بي اي. جي دي بي جي دي بي بلس بي اي خصهم واحد الانرجي اللي تجمعهم باش غادي نكاسيو هاد لا سيكسيونيل كوا. يعني غادي نكاسيوها هنايا هادو راهم اون ليزون نكاسيوها هنا، غادي تجي واحد الانرجي اللي تجمع ما بين هادو وتعطينا لا جي تي بي. وهاد لا جي تي بي تقدر تحول لا تي بي. فهم؟ لا جي دي بي بلس بي اي خصهم واحد الانرجي باش يتجمعوا. هاد الانرجي كتجينا من الكلوفاج نتاع لا سيكسيونيل كوا باش كنفورميو لا سيكسيونات بلس لو كونزيم اس اش. بالنسبه للونزيم اللي كيدخل هنا سي ان انزيم اللي كيتسمى لا سيكسيونيل كونزيم ا سانتيتاز.
لا سكسينيل كونزيم ا سانتيتاز. الحاجه اللي تفهمها ان هنايا كتكاسا كتعطي لنا واحد الانرجي، هاد الانرجي كتستعمل ان باش نليو هاد لي دو، وهاد لي دو كيعطيونا جي تي بي اللي يقدر يتحول لا تي بي. هاد لا تي بي كتستعمل باغ لا سيلول. كونزيم ا ليبيري كيبقى لنا هنايا. هادي لا سانكيام رياكسيون. غادي ندوزو لا سيزيام رياكسيون. لا سيزيام رياكسيون كيكون عندنا لو سكسينات. هاد لو سكسينات كيتحول لنا لواحد الكومبوزي كيتسمى لو فيمارات. لو فيمارات شنو هو الفرق ما بيناتهم؟ ان هنا غادي تجي واحد الاف ا دي بليس وغادي تحول الاف ا دي اش 2 par un enzyme qui s'appelle succinate déshydrogenase. دونك هنا هادي جا هاد الانزيم سكسينات ديزيدروجيناز عند هذا وخرج واحد جوج ديال لي اش بليس. هاد لي جوج ديال لي اش بليس جاو عند هذا، جاو عند هاد الاف ا دي بليس وتحولنا لاف ا دي اش 2 باغ لو سكسينات ديزيدروجيناز. سيت اون رياكسيون ريفيرسيبل. عندك ثلاثه تاع لي رياكسيون كي سون ايريفيرسيبل. لا بروميير رياكسيون، لا ترويزيام رياكسيون و لا كاتريام رياكسيون خصك تكون شادهم بالديتاي ديالهم، حيت غالبا لي بروف تاعنا عطاك مثلا واحد مثلا باش تكتب له واحد لا رياكسيون كيركز لك على لي رياكسيون ايريفيرسيبل. بالنسبه لا غليكوليز لا بروميير رياكسيون et la troisième réaction et la dixième réaction. وهنا la première réaction et la troisième réaction et la quatrième réaction. هنا وصلنا لا ساتيام. نمشيو لا ساتيام رياكسيون. لا رياكسيون هي لو فيمارات. غادي يمشي لنا لو مالات. كيفاش لو ميكانيزم؟ هنايا غادي دابا نتوما راكم تشوفوهم دي رياكسيون دي صحاب، ولكن لو كنتخدم بلا ستركتور غادي يجيوك ساهل. مثلا نشوفوا هذه بلا ستركتور. عندك الفيمارات، عندك سي او موان سي او موان دوبليزون اش هي هادو لو فيمارات. هنايا باغ ان انزيم كي سابيل لو فيماراز، يعني غادي نزيدو واحد از، يعني غادي دير واحد ديغراتاسيون، يعني تزيد له اش دوزو. يعني هنا اش دوزو فين غادي يمشي؟ اش دوزو هي اش بليس و اش موان. دونك حيدو هاد لا دوبل ليزون، غادي تجي هنا او اش ويجي هنا اش. هادي هي الاش دوزو اللي عطيناها باش ولات لنا. هذا هو لو مالات، هذا هو لو مالات. دابا نتوما في الكور باش تشوفوا الكور تاع البروف راه عطاكم لي ستركتور. هذاك الشيء علاش انا ما بغيتش نبقى نعاود لي ستركتور، يعني باش ما نضيعوش الوقت. يعني تقدر يعني غير هذا الشيء تقراه وتولي لي ستركتور باش تبقى عاقل عليهم مزيان، باش تبقى عاقل على لي رياكسيون، حيت راه ما كنظنش انهم واش غادي يطلبوا لكم لي ستركتور. والعلم لله. باغ لو فيماراس. دوزو لا ديرنيير رياكسيون. شنو هي لا ديرنيير رياكسيون؟ لو بيت ديالها انك رد ليه هذاك لو رياكتيف اللي بديت به لو سيكل دو كريبس، حيت لا ويتيام رياكسيون هي لا رياكسيون اللي كتسالي بها. بما انك غادي تسالي، رد لها هذاك لو رياكتيف اللي بديت به اللي هو لوكزالو اسيتات. لو مالات غادي يتحول لنا لوكزالو اسيتات. لوكزالو اسيتات. عندك سي او موان سي اش او اش سي او موان باغ لو مالات ديزيدروجيناز. كيتسمى لو مالات ديزيدروجيناز. دونك هنايا غادي يجي واحد لونزيم كي سابيل لو مالات ديزيدروجيناز، يعني غادي نحيدو ديزاش بليس. يعني غادي تجي هنا ان ا دي بليس وتحول لنا ان ا دي اش بليس.
ان ا دي بليس، ولكن منين جات هذيك الاش بليس هما هاد الاش غادي يجيو هنا هما هادو، وغادي تبقى لنا هنايا سي او موان سي اش دبليزون سي او موان. هادي هي لوكزالو اسيتات، هي لوكزالو اسيتات باغ لو مالا ديزيدروجيناز. وهنا درت لا ريكوبيراسيون ديال هذاك لو رياكتيف ديالك اللي بديت به لا رياكسيون اللي هو لوكزالو اسيتات. دابا سالينا لي رياكسيون، دونك عندك 8 ديال لي رياكسيون. هاد لي رياكسيون خصك تكون عارف في شاك رياكسيون شنو كيكون عندك. مثلا في لا بروميير رياكسيون كتفورمي لو سيترات ديزيدروجيناز باغ ان انزيم كي سابيل لو سيترات سينتيتاز. لا دوزيام رياكسيون كتكون عندك هيدراتاسيون و ديزيدراتاسيون، يعني كتبيردي واحد لو وكتولي ترد هذيك لو باغ ان انزيم كي سابيل 6 اكونيتاز، وكتفورمي ليزوسيترات. هذاك ليزوسيترات كيدخل من بعد واحد لونزيم كي سابيل ليزوسيترات ديزيدروجيناز. هذاك ليزوسيترات ديزيدروجيناز كيعطينا واحد الالفا سيتو غليتارات وكا باغ واحد الفورماسيون نتاع سي او 2 و ان ا دي اش بليس. من بعد هذاك الفا سيتوغليتارات كيدخل واحد لونزيم كي سابيل الالفا سيتوغليتارات ديزيدروجيناز اللي كيعطينا سكسينيل كونزيم ا باغ واحد الكونسوماسيون نتاع لو كونزيم ا و باغ واحد البيرد نتاع سي او 2 باغ واحد البيرد نتاع سي او 2 ومن بعد كنفورميو لا سكسينيل كونزيم ا. من بعد هاد لا سكسينيل كونزيم ا كيفورمي لنا لو سكسينات باغ واحد البرودكسيون جي تي بي. من بعد هذاك لو سكسينات كيمشي لنا لو فيمارات باغ ان انزيم كي سابيل لو فيماراز. هذاك لو فيماراز كيدير لنا واحد ليدغاتاسيون باش يعطينا لو مالات. هذاك لو مالات كيولي لنا لوكزالو اسيتات. هادو هما لي رياكسيون. ودابا غادي ندوزو لو بيلون انرجيتيك.